كنا قد وعدنا في ختام المحاضرة السابقة أن نذكر قصة ما أقدم عليه نادر شاه، ذلك الرجل الذي استولى على الحكم في إيران وأعلن نفسه ملكا، وبدأ حقبة حكم الأسرة الأفشارية التركمانية. وحكم هذه الأسرة للعلم لم يدم طويلا، لأنه فيما بعد قضى عليها القاجار. حال هذا الملك نادر شاه كان كحال ملك إيران الحالي، وحال نظامه كان كحال نظام إيران الحالي. جنوح رهيب نحو التوسع مع عقدة تصاغر ذاتي أمام المخالف. هذا هو الحال عند النظامين، عند الملكين. جنوح رهيب نحو التوسع والتمدد مع عقدة تصاغر داخلية ذاتية أمام المخالف. كان نادر شاه كسائر الشاهات الدمويين، استطاع أن يصل إلى السلطة بانقلاب عسكري، ومد حكمه إلى أجزاء واسعة حتى خارج إيران. استولى على أفغانستان، ووصل حتى إلى الهند، بسط سيطرته على دلهي، وبسط سيطرته أيضا على أجزاء واسعة من روسيا، أجزاء من العراق، مع أن العراق آنذاك كان خاضعا للإمبراطورية العثمانية، لكنه أيضا بسط سلطته على أجزاء كبيرة منه. واستولى على البحرين، واستولى على عمان، وهكذا امتد سلطانه إلى حدود كانت خيالية آنذاك. إلا أنه مع كل ما كان يتمتع به من قوة وبأس في الجانب العسكري، كان هذا الملك يعيش عقدة الصغار أمام المخالفين، تماما كحال نظام إيران الحالي الآن. يعيشون عقدة الصغار أمام المخالفين. قادة هذا النظام تراهم أشداء في تحقيق أطماعهم التوسعية بحسب معادلات واقعنا المعاصر. أعني أن التوسع لا يشترط أن يكون بالضرورة على الطريقة القديمة بالغزو وضم الأراضي، وإنما يتحقق التوسع أيضا بتحقيق الهيمنة الإقليمية. اليوم إيران لها اليد الطولى في العراق مثلا، تهيمن على جانب كبير من القرار في العراق. وكذلك لإيران اليد الطولى في سوريا، في لبنان، في البحرين، في الخليج، في اليمن، بشكل عام زيادة أو نقصانا. المهم أن لها هيمنة، لها حضورا فرضته القوة العسكرية والسياسية والمتزايدة والمتصاعدة والآخذة بالتصاعد لهذا النظام. هذا أمر طبيعي. إيران اليوم قوة إقليمية ليس هناك أقوى منها في المنطقة.
الجيش الإيراني يستطيع أن يغلب لوحده جميع جيوش المنطقة بقدراته، هذا أمر معلوم. ولهذا السبب يحضر الجيش الأمريكي في المنطقة لتحقيق هذا التوازن في ميزان القوى. فإذن جنوح رهيب نحو التوسع، وإصرار على التسلح والمواجهة، لكنك تجد مع كل هذه الشدة في مواجهة نظام إيران للقوة العالمية الأمريكية واستعداده لخوض الحروب معها والتصفيات الدموية على ساحات القتال المشتركة كما في العراق كما في لبنان مثلا، مع كل هذا يظهر هذا النظام انهزامية غريبة أمام المخالفين. عجيب الأمر، انهزامية عجيبة وغريبة يظهرها أمام المخالفين. لماذا؟ إما لأنه يعيش عقدة الصغار ذاتها التي كان يعيشها نادر شاه، أو لأنه يتخذ من إبدائه هذا التودد لهم للمخالفين، يتخذ من ذلك جسرا نحو تحقيق أطماعه التوسعية، كما هو تحليل بعض الباحثين لهذا الأمر. بعض الباحثين في التاريخ أرجع ما كان من نادر شاه من تودده للمخالفين وانبطاحه لهم، أرجعه ضمن تحليلاته لدواعي ما كان يفعله من تقرب للمخالفين، أرجعه إلى أنه كان يريد من وراء ذلك أن يمد جسرا يحقق أطماعه التوسعية. أيا يكن، الصفات المشتركة بين نظام نادر شاه ونظام خامنئي شاه هي صفات عديدة. كلا النظامين بنى قوة عسكرية عظيمة ومد نفوذه إلى خارج الحدود التاريخية لبلاد فارس، هذه صفة مشتركة. من الصفات المشتركة بين النظامين أيضا أن كلاهما دموي، يبطش بالناس، ينهب خيراتهم، يقمع ثوراتهم الداخلية بكل وحشية، هذه صفة ثانية. من الصفات المشتركة أيضا بين نظام نادر شاه وخامنئي شاه أن كلا النظامين يتودد إلى زعماء الفرقة البكرية ويعقد المؤتمرات التقريبية أو بالأحرى التهجينية، حيث يراد تأسيس مذهب جهجين جديد. هذا المذهب يأخذ ضغثا من التشيع وضغثا مما يسمى بالتسنن ليتوحد الناس على مذهب مهجن. من الصفات المشتركة بين النظامين أن كلا النظامين ينعم بالعطايا والهبات والمكرمات على مشايخ الفرقة البكرية، بينما يسفك دم علماء الشيعة غير المتعاونين معه ويزج بهم في السجون وينفيهم أو يفرض عليهم الإقامة الجبرية. حاول نادر شاه أن يذيب الفوارق بين الشيعة والبكرية، فتصدى له بعض علمائنا الأبرار في إيران فقتلهم، ثم فرض بالقهر والقوة
عقد مؤتمر كبير للوحدة الإسلامية كما يزعمون. هذا المؤتمر أين عقده؟ في النجف الأشرف. جمع فيه بعض علمائهم مع بعض الخانعين من المحسوبين علينا، وانتهى المؤتمر إلى اتفاق على تقديم تنازلات متبادلة على طريقة الأرض مقابل السلام. ماكو هذه الطريقة؟ الأرض مقابل السلام، هذه الطريقة التي لا أرضا أرجعت ولا سلاما حققت. بطبيعة الحال أكثر ما يركز عليه البكريون في أمثال مؤتمرات التطبيع هذه، أكثر ما يركزون عليه هو حمل الشيعة على الاعتراف بشرعية أبي بكر وعمر وعائشة وأضرابهم. هذه هي النقطة التي تقض مضاجعهم، كما أن النقطة التي تقض مضاجع الصهاينة هي مسألة الاعتراف بكيانهم في فلسطين. البكريون أيضا يريدون من الشيعة أن يعترفوا وأن يتنازلوا عن إظهار موقفهم العدائي تجاه أبي بكر وعمر وعائشة، أن يعترفوا بشرعيتهم ويتنازلوا عن موقفهم العدائي تجاههم. هذا أهم ما يركز عليه البكريون، وإلا فباقي التفاصيل الفرعية ليست مهمة إلى هذا الحد، يمكن التغاضي عنها أو التفاوض عليها. المهم عندهم وقبل كل شيء هو التخلي عن المقاومة، كما يقول الصهاينة. يقول البكريون للشيعة: تخلوا عن مقاومة احترام أبي بكر وعمر وعائشة، تخلوا عن ذلك، كفوا عن مقاومة هذا الاحترام الذي ننشره نحن لا نقبل، نريد أن نقاوم هذا الاحترام الزائف وننسفه، لأنه لا يحق أن يحترم من لا يستحق الاحترام شرعا، بل الذي يستحق أن يبرأ منه شرعا.